نقابل ناس نفارق ناس وماشية الحياة عادي. حال الدنيا بيتغير ما بين الثانية والتانية، هنعمل ايه؟ وده جارح وده مجروح وده عايش على الماضي، وأحوالنا دي بتحير، ولو نرضى تحلالنا بنزعل ليه؟ ومين الدنيا دايماله محدش ضامن الأيام، يا بخت اللي يرضي بحاله وفرق بين حلال وحرام. سؤال وإجابته عارفينها، في يوم ما نسيبها واخدين ايه؟ مادام سايبينها سايبينها، هنتضايق ونزعل ليه؟ لايكي